النهارده في توب 20 فانيست. امتى اللعب ممكن يقلب بجد؟ والكلب ده بيضحك على ايه؟ مش هتصدق وهتنهار من الضحك. وكل ده سجلناه بالفيديو في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ لما السباكة عندك تبقى محتاجة صيانة لازم تجيب ناس متخصصين. ودول متخصصين على فكرة. واضح إن الماسورة الأم زعلانة. دلوقتي المتخصص محتاج دكتور متخصص. أجمل حاجة في الدنيا بيبي لسه صاحي من النوم ومزقطط. إيه يا ابني في إيه؟ الله. Mommy's nose scare you when I blow it? Does that scare you when Mommy blows her nose? Yeah? ده أكيد مش مناخير طبيعي. الله الله. ما تخافش من الهبلة، خاف من خلفتها. ودلوقتي ميعادنا مع لعب البنات. البنات ممكن يتجننوا زي الولاد بالظبط. خد عندك الأخت دي مثلا، مش بس بترقص على أرض لسه متلمعة بالشمع. تصبحي على خير. ولما بيعملوا حفلة بنات بيكسروا الدنيا. كفاية. أما البنوتة دي فعايزة تكسب متفرجين جداد للفيديوهات بتاعتها على اليوتيوب. لحد دلوقتي كان عندها 2 مشاهدين. بالضفدع ده يبقوا 3. خلي روحك رياضية، اوعى تعيط لو خسرت الماتش. الرياضة فوز وهزيمة. Packers won? Yeah. Who did you want to win? The Vikings. انت كنت مراهنة عليهم بفلوس الحصالة ولا ايه؟ Yeah. You know what? Maybe the Vikings will win the next one. All of them are the same. We want the Vikings to win, don't we? Yeah. But I don't watch the Packers and Vikings show. Yeah. You want the Packers to win? No. You don't? No. I want the Vikings to win. بس لما بتكبر بتعقل تقريبا يعني. Super Bowl. Casey. I didn't because you told me to put the sparkles on my nails. I'm sorry. Don't cry. لما فريقك يتهزم المفروض تدور على السبب حتى لو كان واحد صاحبك. It was your fault. You told me to do the sparkles. I told you not to do the sparkles and you told me to do it. It was pretty. I don't care about pretty. I wanted the Packers to win the Super Bowl, Megan. You said no. ما تزعلش نفسك، الرياضة فوز وهزيمة. ألعاب الملاهي بتبقى مسلية قوي لما تتفرج عليها من بعيد.
والحكاية كلها إنك تنشن كويس عشان تفوز بجايزة. ما تنشنش في مناخيرك بس. ركز معانا في شجيع السيما اللي معانا في المركز ال17. كل الصبيان بيحبوا لعبة اللكمات اللي في الملاهي، فرصة عشان تثبت قد إيه أنت شرس وجامد ونظرك ضعيف وغشيم. عموما هو ده اللي بيحصل في كل ألعاب الملاهي، محدش بيفوز. مين اللي محتاج كلب حراسة لما تكون مربي كنجرو عصبي بيقف على ديله؟ ومين اللي ممكن تجيله الشجاعة إنه ينزل قدام حيوان زي ده؟ محدش عاقل يعمل كده. إيه ده؟ في حد هيعمل كده؟ ماتش ملاكمة بين كاوبوي وذكر غزال، ويا غزال يا غزال، الغزال متقدم في الجولة الأولى. الغزال فاز بالجولة الأولى. واضح إن الغزالة رايقة. هتقول لهم إيه في البيت؟ ضربتني غزالة؟ شيء محرج جدا إن بنطلونك يقع، بتبقى حادثة أليمة. وجه الوقت علشان الأب يلقي كلمة على شرف بنته في فرحها. لكن استنى لما تشوف إيه اللي هيحصل لما نرجع لك. ولما نرجع لكم أحدث طريقة لعلاج المشاكل الزوجية وتعريف جديد للسقوط الحر. واتفرج على الحوسة وهبل صحبات العروسة. كل ده واكتر منه في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ ورجعنا لكم في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ كل اب بيحلم انه يشرف بنته في فرحها، ورغم ان الموقف مؤثر لكن عادة الواحد يبدأ بنكتة. What started our first argument? Betty said, "What's on the TV?" And I replied, "Dust." قلشت دي. كل الكلاب تزغزغهم في بطنهم، رجليهم تلعب. الكلب ده بيغير من صدره. كل دي عين. لكن استنى لما تشوف ابو ديل اللي معانا في المركز ال15. ايه اللي ممكن يحصل لما المناخير دي كلها تشم هيليوم؟ بعد كده هتدمن ومش هنلاحق عليك. بابا وماما عندهم مفاجأة صغيرة لبناتهم. يا ريت تكون دي دموع الفرح من الأخت الكبيرة. لأن الأخت الصغيرة همها على بطنها. No, you can't eat one of the babies. Okay, now you can cut it. المية هي سر الحياة على كوكب الأرض، بس في نفس الوقت رش المية عداوة. زي صاحبنا ده مثلا، في لحظة بيتحكم في مية الصرف، في اللحظة اللي بعدها مية الصرف اتصرفت معاه. يا تي كاميلا، انتي فرحانة في المصرف؟
في ناس ما بتقدرش قوة المية زي سواق العجلة اللي مستعجل ده. عشان تتحكم في قوة اندفاع المية لازم يكون عندك صبر ووزن كافي واتزان. أي حاجة من الثلاث عناصر دي تختل المية تزوفك ومش هنشوفك وانت وظروفك. الأفراح فرصة هايلة للهبل. العروسة دي بقالها شهور ما بتاكلش علشان تعرف تلبس الفستان. حتة كيكة صغيرة بوظت الدايت والفرح. لكن العروسة دي شكلها بقالها شهور بتستعد في الجيم. العروسة دي لعبة ترايسبس قبل الجواز. نصيحة لكل عريس: نقي الناس اللي هتعزمهم عشان يشرفوك، ما تعزمش أصحابك الزبالة. كل صحبات العروسة بيبقوا عايزين ياخدوا بوكيه الورد عشان نحسهم يتفك. واضح إن البنت دي نحسها ذكر. العريس والعروسة رجعوا نشرة الأخبار الجوية عشان يتأكدوا إنها مش هتمطر، لكن حد خد باله من العواصف الرملية؟ We'll do the sand ceremony now. Jennifer and Gustavo today, just as these grains of sand can never be separated, so will your married be. خلص يا عم هنتردم. The authority vested me in the state of Arizona, I now pronounce you husband and wife. Congratulations, you may kiss the bride. I present to you Mr. and Mrs. Gustavo Luna. نصيحة مهمة جدا: لما تتمرن بالأوزان لازم يكون معاك واحد صاحبك. عاش أبو كباتن. 1 1.5 2 إلا ربع 2 يخرجوني من الورطة دي. يا ريت ماما تكون بتلعب حديد وإلا هتبات هنا. وحبيب ماما اللي قدامنا ده جاي يخرم ودانه. She's gotta get it in, stop moving. Wait, hold up. Are you serious? Come on. البنات ما بيرفصوش كده. خلص. His face. Where are you going? Talk to me. Everything okay? Yo, it's bleeding. Yo, stop. Like, I'm not joking. Like, seriously, yo, I'm not joking. Yo, I'm not joking. I'm not joking. No, get back. Get back. Get back. استرجل يا حبيبي والبس الحلق. مش ناوي يسترجل. أحياناً كتير الستات بيحبوا الراجل اللي بيخاف. Oh, no. I am dreading. اللي قدامنا ده هو اللي أصر إنه يعزم مراته على لعبة الصاروخ. You're right. Oh my God! Oh, sorry if I made too much noise. How girly was I? How girly was that? كويس إنك عارف من نفسك. كسفتنا. منظر العربيات الهيدروليك دي ممكن يخليك تضحك لحد ما تتقلب على ظهرك.
وساعات العربيات هي كمان بتتقلب على ظهرها. هيقول ايه اللي بتوع التأمين ده؟ صاحبنا ده مش هو مجنون الهيدروليك الوحيد. تحس انك بتتفرج على رقصة الترانسفورمرز. بس في فيلم الترانسفورمرز ما كانش في حد بيولع. لازم تخلي بالك قوي لو بتسوق على منحدر. مثلا لو وقفت عشان تجيب الجرنان اتأكد ان العربية مع الشقة، ولو مشيت ما تحاولش تقف في وشها. كده الاتنين ركنوا. كويس ان جوزها كان موجود عشان يعرفها غلطها. احيانا اجابة السؤال اللي بيقول ازاي ده حصل بتبقى سهلة جدا. غباوة. الولد ده اصحابه بيحاولوا يساعدوه انه يتغلب على خوفه من المية. دلوقتي هو محتاج يتغلب على خوفه من اصحابه. مفيش اي مشكلة في انك تطلع شوية الجنان اللي جواك، بس حاول ما تطلعش كتير، يعني على قد الطلعة. في طرق كتير قوي عشان تلفت نظر بنوتة حلوة، مش من ضمنهم الطريقة دي. لكن الفايز بلقب أغبى نطة في البسين هو صاحب المركز ال12. بابا بيحاول يشجع نفسه عشان ينط في حمام السباحة. مين بقى اللي اتحشر ده؟ هنعرف لما نرجع لكم. ولما نرجع لكم الجمباز في عالم موازي. راجل بيرمي مشاكله ورا ظهره، وهنحضر اشتعال نيران الحب. كل ده واكتر منه في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ ورجعنا لكم في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ بابا بيحاول يتغلب على خوفه من الارتفاعات، وابنه هيساعده. انت كده ساعدته، انت كده خوفته اكتر. نيكول لسه شايله ضرس العقل، والبنج لسه لاعب في دماغها. Okay, you have your tongue. Can I see it? Put it back in your mouth. No, you have one tongue. One tongue. One tongue. شكلها مش مقتنعة. No, you have one tongue. ولا يصعب على قلبي وعيني إلا فراق الأحباب. يلا مفيش نصيب. ريدي قرر إنه يفركش مع تينا، ومش ناوي يفركش بالذوق. الاتنين اللي قدامنا دول شكلهم عريس وعروسة في منتهى السعادة، لكن شكله ناوي يكسر قلبها أو رجلها. الجواز بهدلة. في ناس بتقع في الحب
لكن استنى لحد ما تشوف مين اللي هيقع من الحب. الزوج والزوجة دول بيحتفلوا بأول كريسماس ليهم، وشكله هيبقى آخر كريسماس. ومعادنا دلوقتي مع فقرة مواقف ساخنة. أصحابها عارفين إن نفسها في حفلة مولعة، بس مش مولعة للدرجة دي. العروسة من كتر جمالها مولعة الفرح، والمصورة من كتر هبلها مولعة في شعرها. العريس والعروسة دول ناويين يحتفظوا بشرارة الحب للأبد. وليه هنروح بعيد؟ ممكن نحضر درس الطبخ ده. That's it. Turn on. And okay, so see this is like canola cooking stuff. Crap, pardon me. Okay, so you just want to spread on top of the spring onions. حلوة اللعبة دي. تطبخي ليه؟ ما انت ممكن تشتغلي ساحر وتخفي الناس وكده يعني. DJ, you heard what called planking? Yeah, I saw it on Twitter. You just do somewhere you used. دي جي ناوي يستعرض لنا مهارته في الوقوف على الكرش. بترقد على بطنك وتحمل وزنك على كرشك. No, you will not do it on top of my TV. Thank you. حركة سهلة قوي لو بتعملها على الكنبة، لكن تقف على كرشك فوق التلاجة دي ممكن تبقى حركة جديدة. بدل ما نسميها بلانكينج نسميها فريجيدينج. كتير في ورشة تصليح السيارات بتحصل مواقف تخليك تسأل عملوها ازاي دي؟ طب خلاص اربط المسمار اللي فكيته. الميكانيكي ده متخصص في كهرباء السيارات، والسيارات كمان بالكهرباء. صاحب العربية دي كان عايز يقيس قوة الموتور، الموتور تمام بس الصاج هو اللي فيه مشاكل. أحياناً كتير قوي بتاخد عربيتك عشان تغير زيت وتكتشف إنك محتاج تغير العربية، واوعى تثق في اللي بيقولوا لك هنغسل لك العربية ببلاش، دايماً بيسيبوا فيها بقع. وكسور وخدوش، محدش بيشتغل بضمير. عشان تبقى بطل في الجمباز لازم تتخطى العارضة، أو على الأقل ما تعملش عقلك بعقلها. الرياضي اللي قدامنا ده بيتمرن عشان ياخد ميدالية في الأولمبياد. متهيألي محتاج يشغل ظهره شوية. لكن مفيش حد مخلص لرياضة الجمباز زي البطل ده، ما بيعرفش امتى يبطل. كل مرة كده مفيش مرة تروح سليم. ادي الجمباز واللي جالنا منه. جورج بيحضر فقرة كاميرا خفية عشان يخوف مرات اخوه. Hey, what's up? What's working here? This is Penelope. I got this sound playing off my iPhone. When she comes into the house, we got Penelope chasing her into the house. So let's see how it goes. ويلا بينا. ووصلت الضحية وجه ميعاد التنفيذ. What's
What's wrong? I knew it. I had a feeling there was something wrong. What? It's all like Penelope. You don't like her? God, that is like the creepiest. I'm like shaking. I've been shaking since I saw that freaking thing back there. What the hell are you wearing? ودلوقتي معادنا مع فقرة يا ترى ايه اللي هيحصل. احنا عند خط البداية والتلاتة دول بينافسوا بعضهم. يا ترى ايه اللي هيحصل؟ الموتوسيكل الاولاني هيتزحلق ويقع، الموتوسيكل التاني كاوتشه هيمسك في التراب، ولا الحكم هيطير في الفضاء؟ هنعرف الإجابة لما نرجع لكم. ومعانا لما هنرجع الغبي فيه اللي أغبى منه، واللي بيفوتوا المركب بيلبس الحيط، ونظرة سريعة على تصوير فيلم طرزان الجديد، وهنروح لبلغاريا عشان نحضر نهائيات بطولة الست المتوحشة. كل ده واكتر منه في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ ورجعنا لكم في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ احنا سيبنا المتسابقين عند خط البداية وكان في 3 احتمالات. الاحتمال الأول الراجل ده يتزحلق، الاحتمال الثاني عجل ده يغرز في التراب، والاحتمال الثالث إن الحكم يطير في الفضاء. الإجابة الاحتمال الوحيد اللي ما فكرناش فيه. لكن مسابقات الجمال ما بتعتمدش على الشكل بس، لازم يكون عندها مخ. Women were to rule the world by the year 2020. What 2 things do you think would be very different? يلا بقى. First, having a girl power, which means being responsibility of a girl and ايه ده؟ نحاول تاني. having a girl power, which means a girl can do the man's work, and a girl can manipulate the world even though the 5% of the country are boys. Of course, girls can do it. يا ريتك ما فتحتي بقك. مهم جدا ان يكون عندك تأمين صحي. واسألوا بطل الدراجات ده. التأمين الصحي بتاعه سايب له عربية إسعاف في الحلبة. الرياضيين بيصرفوا كتير قوي على الرعاية الصحية، بس واضح إن الأخ ده ما دفعش قسط التأمين. رايح فين يا ابني؟ واتأكد إن التأمين بتاعك بيسمح لك تنقي الدكتور اللي أنت عايزه، وما تنقيش الدكتور ده. ومعادنا مع الألم في فقرة النهاردة من اللي بيحصل ده هيسيب علامة. صاحبنا ده بيصور فيديوهات عن طريقة التمرين جنب الدفاية. النهاردة هيفهمنا ازاي نستخدم السوستة. بكرة بقى هيشرح لنا طريقة العلاج من التمرين بالسوستة. احنا في نهائيات بطولة العالم لمصارعة الأذرع للسيدات. أيوة، في رياضة اسمها كده، وفي سبب مهم جدا مخلي الرياضة دي شعبية. سيبك من الرياضة، جمهور كتير بيجي يتفرج على الصريخ بس. تشغيل المعدات الضخمة لازم يكون بحرص. طقم العمل ده بيبني كوبري، لكن أنا عندي إحساس إنهم هيحفروا نفق.
الطيارة دي لازم تتحط في مكانها بالظبط في حديقة عامة، وواضح إنهم مش هيدفعوا إيجار الونش. طب ما تحطوا ونش بدل الطيارة؟ غلطة صغيرة في ترسانة بحرية والأمور بتتطور. المركب عام والونش غرق. الونش ده عطل وكان لازم يختفي من موقع العمل، يختفي للأبد. أنا بسوق موتوسيكلات وصدقني أنا عارف اللي بقوله، ساعات الموتوسيكلات بتاخد قرارها من دماغها. زي الموتوسيكل اللي قدامنا ده، الاتنين دول كانوا فاكرين إنهم رايحين رحلة وهيتفسحوا. الموتوسيكل كان له رأي تاني. أحياناً الموتوسيكل بتاعك بيعور زميلك. يا بيردون، عملتها ازاي دي؟ وسواق الموتوسيكل اللي جاي معانا ده هيسأل نفسه لفترة طويلة، أنا عملتها ازاي دي؟ محدش لمسه. وفي ناس بيبقى حظهم مع الموتوسيكلات وحش قوي، زي أخينا ده، ربنا ستر. إيه ده هيخبط تاني. كده بقوا حادثتين. أقول لك خليهم 3. لا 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 لا، هم 4. زمانه خد درس بقى. أخد درس قاسي. 5 حوادث في 10 دقايق، ده رقم قياسي يا ابني. عايز تستمتع بأجازة الصيف؟ روح الغابة ومارس شوية رياضة. I got you, baby. What? وركوب الخيل برضو ممتع. I am so scared. ده لو ربنا قدرك وركبت. ما عندكش حصان؟ خد العجلة بتاعتك وشم شوية هوا، أو سف شوية تراب. Dude, it made me throw up. Are you serious? Yeah. ديفيد هنا فاتوا المركب. صباح. وحاول يلحقه. لو عايز تحافظ على سلامتك طول الصيف، اوعى يفوتك المركب. ودلوقتي جه ميعادنا مع فقرتنا النهارده من نهايات حزينة. صاحبنا ده بيستعرض عربيته اللامبورجيني الجديدة. مش هتصدق ايه اللي حصل له بعد كده، هتعرف لما نرجع لك. ولما نرجع لكم 3 ثواني تمرين وساعتين نوم، المرح على السلم المتحرك، ورياضة جديدة تنضم إلى الأولمبياد الشتوي. كل ده واكتر منه في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ ورجعنا لكم في توب 20 فانيست. عملوها ازاي دي؟ وهو واقف في الإشارة، سواق اللامبورجيني دي كان حاسس إنه أقوى رجل في العالم. بعد 4 ثواني بس بدأ يسأل نفسه، أنا عملتها ازاي دي؟ الدريفتات والخمسات شكل جديد من رياضة السيارات، لكن الراجل اللي قدامنا ده هيثبت إنها ممكن تكون رياضة قتالية.
لمس أكتاف. ودلوقتي معادنا مع فقرة مين هيصحى الأول. المتنافسين معانا النهاردة هم حصان وراجل راكب مترو. اللي على شمالنا هي الفرسة كريمزون في الاسطبل نايمة وهي واقفة، واللي على اليمين هو سام، هو كمان نايم وهو واقف. يلا بينا نشوف مين فيهم هيصحى الأول. كريمزون شكلها مش هتصحى إلا بكرة. سام شكله بيتهز ويمكن يصحى. المنافسة قريبة قوي. لكن دلوقتي سام شكله هيصحى. والفائز هو كريمزون. صحيت الأول. حظ أسعد في المرات القادمة يا سام. السلالم المتحركة مش مجرد سلالم. البنت دي شايفة إن السلم المتحرك بطيء قوي، عشان كده خدت السريع. الحمد لله على السلامة. الشاب اللي قدامنا ده اخترع لعبة اسمها المروحة. It works. وأقنع صاحبه إن هو كمان يجربها. We're about to get kicked out of here. Whitey's confused. Don't. Whitey, get up. Get up, Whitey. Get up. You're stuck. وأخيراً اوعى تركب السلم المتحرك بكرسي متحرك، إلا لو كنت عارف الزرار اللي بيطفيه منين. دي لو سليمة كان جالها شلل. أيوة، واضح إن الناس دي عارفة هي بتعمل إيه. أخيراً لقوا الزرار. حان الآن موعدنا مع تقرير الطقس. ننصح السائقين على الطرق السريعة بتوخي الحذر لوجود احتمال هطول جليد وعبور دبابات. ننصح بالحذر. الناس فاكرة إن التلج بينزل بالليل. لا، التلج بينزل الصبح، والصبح بينزل أشرس. يوجد اليوم احتمال لتكون الشبورة الكثيفة. والتي تصعب معها الرؤية. عمر جديد يا ابن المحظوظة. الراجل ده عمل مشاوير كتير قوي النهاردة، منسيش أي حاجة. راح البنك والبقالة ودكتور السنان. يمكن يكون نسي حاجة واحدة بس. يشد فرامل اليد. ما تخافش، اللي بيجي في الريش بقشيش، تتلم في الحرفيين يا معلم. ودلوقتي معادنا مع غلطات رياضية. ما انتاش محتاج تعرف قواعد المبارزة عشان تعرف ان اللي هيحصل ده فاول. مين كان يصدق ان البينج بونج رياضة قتالية؟ Stand a little bit further away. ايه ده؟ It's a very small ball, so if you just... لاعب جولف عادي، ايه اللي جايبه عندنا؟ عشان كده. ركز مع اللاعب ده، عنده طريقة غريبة في التعبير عن فرحته كل مرة بيجيب فيها جول. طبعا بتاع الإزاز اللي جنب الملعب بيموت فيه.
كلوديا ما بتحبش حصة الرياضة في المدرسة، واخترعت لنفسها أسلوب مميز عشان ما تحضرهاش. كده أجازة من حصة الألعاب لمدة شهر. نفس الحيلة بس في موقف مختلف. دي كده مش هتتجوز بقية عمرها. فلتت. ولما نرجع لكم، حاجات كتير ممكن تجذبك للبنت. لما نرجع لكم في توب 20 فانيست عملوها ازاي دي؟ ورجعنا لكم في توب 20 فانيست عملوها ازاي دي؟ من آلاف الفيديوهات مشينا معاكم في عد تنازلي، وكان السؤال الدائم عملوها ازاي دي؟ دلوقتي يلا نشوف الفائز بالمركز الأول. معانا بنت موهوبة. I'm gonna be burping the alphabet for you. شكلها زي أي بنت عادية. بس صوتها عامل زي كلاكس العربية. يا ترى هتعرف تكمل كل الحروف؟ يلا هانت اهي. ايوه بقى برافو عليكي. Okay, I'm done. I hope you enjoyed. انجوي ايه وبتاع ايه؟ لو سألت نفسك طول الحلقة الناس دي ازاي بتعمل كده؟ انت مش لوحدك. محدش يشوف اللي بيحصل ده وما يستغربش. هنستناكم في الحلقة الجاية من توب 20 فانيست. سلام.